بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. فهذه الحلقة 30 بعد 200 في موضوع القدير القادر المقتدر من أسماء الله الحسنى وصفاته، وهي بعنوان مظاهر قدرة الله في الكون، وهي استكمال للماضي. تتجلى مظاهر قدرة الله في خلق النبات بأنها متنوعة، ولكل نبات صفات تميزه عن غيره، فبعضها طويل كالنخل، وبعضها الآخر متوسط الحجم، وبعضها قصير كالحشائش، وبعضها مفيد والآخر ضار، ومنها ما هو كبير الأوراق وعظيم السيقان، ومنها ما هو صغير الأوراق والسيقان. أليس هذا من مظاهر قدرة الله؟ ومن هذه المظاهر أيضا نمو النبات في ظاهرة البناء الضوئي، وقدرته على التخليص الجو من ثاني أكسيد الكربون، وكونه مصدر غذائي للإنسان والحيوان. وأخيرا، إن الأرض فيها من الأسرار والعجائب ما لا يستطيع العقل أو اللغة التعبير عنها، فلو حاولنا الحديث عنها لجف مداد اللغة قبل أن ننهي حديثنا عن مظاهر عظمتها. مظاهر قدرة الله في البحار. من المظاهر الدالة على قدرة الله هي خلقه للبحار، فقد خلق الله البحار وجعل فيها ما يميزها عن غيرها مما خلق وأبدع، فتعتبر مصدرا للأملاح والغذاء والمعادن والثروات الطبيعية، وتعتبر مصدرا لحياة الإنسان والنبات والحيوان. يقول الله تعالى: وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. فتتجلى مظاهر قدرة الله في خلق البحار بأنه عالم مليء بالحياة، عالم عميق مليء بالمفاجآت التي لم يستطع الإنسان اكتشافها إلا بعد أن وصل إلى أقصى درجات التطور، فقد كان يعتقد أن أعماق البحار تتكون فقط من تربة، ولكن تم اكتشاف أن فيها من النباتات والحيوانات المتعددة والمتنوعة والألوان الزاهية ما جعلها مصدرا لحياة الكثير من الكائنات الحية كالإنسان. ومن هذه المظاهر أيضا تنوع البحار، فهي مختلفة في الشكل والخصائص، فمنها ما هو مالح، ومنها ما هو حلو، ومنها البحار الصغيرة والكبيرة، ومنها البحار المغلقة والمفتوحة، ومنها ما هو جار وراكد. وتتجلى قدرة الله أيضا في أنه سخر البحر لتجري الفلك فيه، ففيه من القوة ما يجعله قادر على أن يحمل الإنسان إلى مشارق الأرض ومغاربها. ومياه البحار آية من آيات الله، فتجتمع وتتفرق بقدرة الله، فتصير موجا ذا قوة كبيرة ومخيفة، ثم ما يلبث أن يهدأ فيجري هادئا كأنما نزلت عليه السكينة، يفيض تارة وتارة يلزم مسكنه، بالإضافة إلى حركة المد والجزر التي مكنت الإنسان من استخراج الطاقة. ولا يخفى علينا المظهر العجيب الذي أودعه الله في بحرين ملتصقين ببعضهما البعض، فهما يختلفان في خصائصهما اختلافا كليا، وفي كل بحر يعيش فيه من الكائنات ما لا يصلح له أن يعيش في البحر الآخر، ويجري الماء وتأتي الأمواج وتهب الرياح، ومع ذلك لا يختلطان أبدا، وذلك لوجود البرزخ بينهما، وهو فاصل خلقه الله يمنع اختلاط البحرين مهما هبت ريح أو ارتفع موج. وأخيرا، إن حياة الكائنات الحية تعتمد بشكل أساسي على المياه، وقد جعل الله البحار مصدرا لهذه المياه، ولم يخلقها عبثا، وإنما جعلها دليلا على قدرته يتوجب علينا أن نحمد الله عليها دائما. الإنترنت موقع سطور تعبير عن ظاهرة قدرة الله في الكون بواسطة كتاب السطور. وإلى هنا ونكمل في اللقاء القادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.